المصريين عايشين ازاي في تركيا؟ طبقا لإدارة الهجرة كان عدد المصريين لحد سنة 2023 من 30,000 ل35، وعدد الطلاب من 4000 ل5000 طالب في مراحل التعليم المختلفة، سواء جامعات خاصة سواء جامعات حكومية سواء مدارس. أغلب المصريين يا فرنس ساكنين في منطقة اسمها شيرين إيفلر في اسطنبول. وشيرين إيفلر بالتركي يعني اللي هي المنازل اللطيفة. أول ما روحتها حسيت إني في العتبة بالظبط، زحمة جدا جدا جدا، وكلها يعني وجوه مألوفة اللي هي مصرية تماما، وفي مطاعم مصرية طبعا كتير، وفي يعني أماكن بتعمل أكلات بيتي. كل الحاجات ديت بتعمل لها دعاية في الجروبات الخاصة بينا، في يعني تجمعات المصريين في تركيا على الفيسبوك والانستجرام والحاجات دي كلها، لان طبعا ما فيش اعلانات، فبيعتمدوا على الجروبات الخاصة للاعلان عن شكلهم، عن شغلهم. فروحت قبل كده مطعم من ضمن المطاعم، لان أنا كان نفسي طبعا اكل ملوخية مفيش ملوخية في تركيا. فدخلت مطعم فيهم علشان اكل، يعني حسيت ان الويتر كده بيقول لي يلا اطلعي بره. يعني مفيش حكاية خدمة العملاء ديت. ورحت لقيت في فرن مصري برضو، لقيت فيها راجل طيب قوي. بس الملاحظ برضو يا فرنس، ويمكن كتير قوي لاحظوها، ان العرب بأمانة، والمطاعم المصرية الأفغانستان العراق السورية بصراحة مش بيهتموا بالموضوع المنظر ده أو نظافة قوي. يعني أنا دخلت قبل كده مطعم بتاع أفغانستان، برضو ما لقيتش الموضوع ده. ممكن لأن بياخدوا يعني محلات رخيصة علشان كده، يعني وكمان في أماكن داخلة، فمش بيهتموا قوي بموضوع المظهر ده. فتلاقي أغلبية الأتراك ما بيدخلوش المطاعم العربية، ولا المطاعم بتاعت أفغانستان ولا سوريا. أنا حتى جوزي لما بقول له مثلا نروح ندخل المطعم ده او المطعم ده، بصراحة ما بيرضاش. يعني مش بيثق الا في الاكل التركي والمحلات التركي. سيدات هنا فاتحين مشاريع اكل بيتي، فاتحين بيعملوا يعني اكلات، بيعملوا في يعني اللي هي الحاجات اللي هي بتاعه العيد ديت، اللي هي المخبوزات العيد والكحك والبسكوت والحاجات دي كلها. وفي شركات استيراد وتصدير، اغلبها بيكون الهدوم، وبتكون الجزم والشنط والمكياج. ويعني المصري في هنا في تركيا شغال كل حاجة بصراحة. يعني أغلبية الناس مش شغالة بشهادتها، لأن علشان الواحد، مفيش حد بيشتغل أصلا في الحكومة إلا لازم هو يكون تركي، ولازم يكون كمان عارف لغة تركية. فعلشان كده ما تلاقيش إن المصريين شغالين في وظائف حكومية. حتى الدكاترة هنا برضو المصريين بيشتغلوا أحيانا بدون تراخيص، وأحيانا في مراكز كده ما بيدخلهاش إلا العرب، لأن الناس بتخاف برضو وتقول طب لو حصل حاجة أروح ولا لأ. فعشان كده تلاقيه، وأجهزة برضو متواضعة بيني وبينكم، مش الأجهزة الحديثة اللي ممكن تلاقيها في المستشفيات الحكومية التركية. اشتغلوا للأسف الشديد برضو ناس كتير قوي بتشتغل في تجارة الشنط. يعني اللي هم مثلا ياخدوا، يقولوا الواحد طيب انت عايز تسافر مصر، انت طبعا عارف التذكرة غالية، ففي المقابل اللي احنا هندفع لك تمن التذكرة، هتاخد معاك هدوم، هتاخد معاك شنط، هتاخد معاك جزم، هتاخد معاك مكياج. وطبعا الحاجات فيها ريسك كبير، فيها خطر كبير، لان في ناس ما بيكونوش عندها ضمير، وفي ناس قبل كده راحت برضو 60 داهية بسبب المواضيع ديت، لان ناس بتحط لهم حاجات يعني مش سليمة طبعا فبحسن نية. فالموضوع ده بصراحة مش مضمون. لكن أغلبية الناس للأسف الشديد بعد ارتفاع تذكرة الطيران من مصر لتركيا أو من تركيا لمصر، فبقيت ناس كتير قوي ما بتقدرش تنزل إلا عن طريق الموضوع دوت. والناس التانية بتشتغل بقى في تجارة العملة وفرق العملة، والسمسرة والحاجات دي، استغلال فرق سعر الصرف ما بين الجنيه المصري وبين الدولار. ففي ناس كمان، الناس مثلا عايزة تحول أهليها من مصر لتركيا أو من تركيا لمصر، بتاخد نسبة عمولة. وفي ناس عايشة حياتها كلها وفلوسها يعني جايبة فلوسها كلها وجايبة عربيات من موضوع التحويلات ديت يا أصدقائي. طبقات متنوعة جدا في اسطنبول. طبعا في كمان ساكنين في حتة اسمها المنطقة التانية بعد شيرين ايفلر، في سينيورت ده فيها مصريين برضو كتير. المصريين هنا فيهم ما شاء الله عليهم، هم الناس اللي هم اللي جم بعد
و11 واغلبهم يعني ماسكين نفسهم ومدخلين اولادهم مدارس دوليه ومدارس انترناشونال. حتى الاتراك نفسهم ما يقدروش يدخلوها، وفي ناس طبعا هي اصلا في مصر مستريحة وكده فجت هنا تعيش. عشان خاطر الواحد يقدر يعيش هنا في تركيا بأمانة لازم يكون عنده ليه دخل ثابت في مصر لا يقل عن 50 60 ألف جنيه، لأن طبعا انتوا عارفين ان في فرق بين الجنيه المصري والليرة التركية. فلو ما كانش الواحد معاه فلوس تسنده ومبلغ ثابت في مصر يبقى صعب جدا ان هو يعيش في تركيا، لأن الإيجارات مرتفعة جدا جدا، كل حاجة مرتفعة. يعني عشان الواحد يقدر يسكن مع نفسه ديت حاجة صعبة قوي. أغلبية الشباب بتسكن في سكن يعني جماعي وقاعدين هنا، وحتى البنات بيسكنوا برضو مع بعض علشان يقدروا يدفعوا فلوس الإيجارات وكده. برضو الناس اللي بتقدم خدمات بمقابل يعني مثلا اجيب لك ورقه من مصر تاخدي ورقه توديها تركيا، وهكذا اجيب لك علاج، اجيب لك الحاجات دي كلها. انا قبل كده جبت يعني طلبت علاج من مصر وفعلا حد جاب لي علاج وخد فلوس. فهنا حتى لو انت عايزه ورقه حتى اي حاجه بمقابل، عايزه حتى مشوار يطرح لك برضو مقابل، مفيش حاجه اسمها فري. فهو ده التعامل ما بين المصريين اغلبهم وبعضهم، يعني الا ما رحم ربي. الارقام في جوجل حاجه وسعر الصرف حاجه تانية يا فرنس. يعني لما انت عايزه تحولي مثلا من الجنيه المصري لليره ما ينفعش، بتحولي الاول للدولار وبعد كده بتحولي لليره، او من الليره للدولار. ما بيحولوش بالطريقه ديت، فبتخسري طبعا، بتخسر قوي الفلوس. قبل كورونا وقبل حرب روسيا وكرواتيا كانت الأسعار رخيصة جدا يا أصدقائي. يعني من 5 سنين كانت العقارات وكانت الإيجارات كانت ببلاش برخص التراب بصراحة. لكن دلوقتي أسعار الطيران من مصر لتركيا، يعني مثلا عايزة تروح للقاهرة أو كده، التذكرة رايح بس لوحدها ممكن توصل ل10 آلاف، بتوصل ل12 ألف و16 ألف والحاجات دي كلها. كانت النيل للطيران هي الواجهة، وكانت النيل للطيران كانت هي رقم واحد في السفر لتركيا، اللي المصريين كانوا بيستخدموها كلها، وكانوا بصراحة أكلهم ممتاز جدا جدا في النيل للطيران. لكن دلوقتي مقضينها سندوتشات على النيل للطيران. وبيجاسوس كمان دخلت بقوة. بيجاسوس دلوقتي اللي كل الناس تقريبا بتستخدمها علشان تسافر من تركيا للغردقة والشرم الشيخ ومنها للقاهرة. وبيجاسوس حاليا فتحت خط جديد كمان لاسكندرية، فالناس عشان تقدر تسافر للقاهرة طبعا نظر لغلو التذكرة فبتسافر عن طريق اسكندرية باستخدام بيجاسوس اللي هي الخطوط التركية. بالنسبة لي الطيران، فأنا عايزة أقول لكم يا أصدقائي إن أنا سافرت مرة، وبعد كده وانا في اثناء الطيران لقيت اللي بتتكلم كده كابتن طيار. انا والله العظيم لو كنت اعرف ان هي واحده ست اللي بتسوق الطياره ما كنت ركبت. لكن يا سلام على الفخر، والله العظيم كنت حسيت ان انا عايزه اعيط بجد من كتر الفرحه ومن كتر السعاده. يعني كابتن طيار هي اللي بتسوق الطياره. فنيجي للطيران يحسب لها الموضوع ده. كان نفسي اول ما الطياره هبطت لاسطنبول اقول لها تحيا جمهوريه مصر العربيه. يعني شرفتي مصر، وفي مصر فعلا فيها طيارين كويسين. بالنسبة للبنات اللي بتيجي هنا بيكون ممكن يكون خريجين لغات وترجمة أو خريجين ألسن بيشتغلوا، أو مدرسين مثلا إنجليزي بيشتغلوا في المدارس انترناشونال، أو اللي هم معاهم جنسية بيشتغلوا مترجمين محلفين للعرب من تركي العربي. طبعا المرتبات عالية جدا بتاعت المدرسين من 15 ألف لحد 27,500 ليرة. فتلاقي برضو المنافسة كبيرة، وتلاقي الشغل مطلوب في موضوع المدرسين ده، بس نظرا للأعداد كبيرة الشغل فرص الشغل مش متوفرة قوي يعني. الأتراك شاطرين جدا وبيشتغلوا ساعات عمل طويلة جدا. فرص الأجانب هنا معدومة لأن هم فعلا بيشتغلوا بضمير وبيشتغلوا بذمة. ما بيكونش الأجنبي مثلا مطلوب إلا في الأعمال اللي هي الشاقة اللي التركي مش بيحب يشتغل فيها، مثلا الرخام أو الطرق أو الحدادة أو الحاجات اللي هي الحرفية قوي. هي ديت اللي بتكون مطلوبة جدا، وبيكون يعني العرب بيقبلوا يشتغلوها. وكمان نظرا لان هم ما بيطلبوش بيقبلوا باي مرتب. ما يعني ممكن حتى يقبلوا باقل من الحد الادنى للاجور. فتلاقيهم اصحاب العمل بيطلبوا الناس ديت عشان خاطر تشتغل. تجديد الباسبور ففي القنصلية في اسطنبول وفي السفارة في أنقرة. أنا ببعد عن أنقرة تقريبا 250 كيلو، لكن التقسيمة بتاعتي جاية على اسطنبول اللي هي تبعد عني 500 كيلو. فعلشان اروح اجدد باسبور او اطلع اي ورق رسمي لازم اروح 1000 كيلو رايح جاي. وفي ناس بتروح بالطيران داخلي لاسطنبول او انقرة، لان المسافات بعيدة جدا يا فرنس.
الأول كان يعني عشان الواحد يطلع باسبور أو يجدد باسبوره كان بياخد معاه وقت طويل، فكانت القنصلية بتقول أو السفارة أحسن يعملوه في مصر أسرع وأسهل. لكن مع زيادة أسعار الطيران دلوقتي بقت الناس مش مشكلة، لأن هنا تجديد الباسبور غالي، فبقت الناس تجدد من هنا. لأن لما الواحد يحسبها هيلاقي إن سعر تذكرة الطيران مع يعني مش جايب همها، فبيجددوه هنا. كلنا بنجدده هنا. اول ما جيت تركيا هنا من 5 سنين، كانت في واحده بقى يعني متجوزه راجل تركي من ذوي العيون الزرقاء، فكانت بتستغل بقى ان البنات عايزه تتجوز اتراك. وكانت بتحط صور جوزها اللي هو الامور الفرفور دوت. فكانت بتقول انا هعمل لكم دعوه وهم هيقبلوا في السفاره والكلام ده كله. فخدت فلوس من بنات كتير وفص ملح وداب يا اصدقائي. انا عايزه اقول لكم بالنسبه للتقديم لتركيا، او حتى لو واحد مثلا بعت دعوه لحد، الموضوع ده مش مضمون ان هو يتقبل او ما يتقبلش، لان ممكن تترفض بدون ابداء اسباب، وملكش حق ان انت تسال الاسباب ايه. القرار لوحده للسفاره التركيه وللجمهوريه التركيه. فما فيش حد مثلا يقدر يضحك عليك ويقول لك انا هجيب لك عقد عمل، انا هجيب لك دعوه ومقبوله مقبوله وادفع فلوس والكلام ده كله. ما فيش حد. الكلام ده كلام فارغ، وما تدفعش فلوس وما تدفعيش فلوس. كله لازم يتم عن طريق الطرق الرسمية وعن طريق السفارة التركية في مصر طبعا. أغلبية المصريين عايشين هنا بإقامات سياحية بتتجدد مثلا كل سنة أو سنتين، أو إقامات عمل بتتجدد برضو على حسب، ممكن سنة سنتين أو 5 سنين. وفي إقامات عائلية زي حالاتي كده، أو اللي زي لسه معهمش الجنسية زي حالاتي برضو. فهو دوت نوع الإقامات، يعني مفيش حاجة ثابتة. أحيانا بيكون الناس هنا عايشين كذا سنة ويفاجئوا إن هي الإقامة بتاعتهم اترفضت. وبيضطروا إن هم يرجعوا مصر، ونظر لأن كمان في غلاء شديد. ففي ناس راحت للسويد وناس راحت ألمانيا وفي ناس رجعت لمصر. طبقا يعني أنا قريت إن هي 15% من الناس اللي هم قاعدين بإقامات مشيوا من تركيا، يعني حوالي قالوا بنسبة حوالي يعني 208 ألف أجنبي مشيوا من تركيا نظرا للغلاء طبعا. فهو ده الوضع، وهو ده الحال اللي احنا يعني عايشينه في تركيا. طبعا الحمد لله على كل حال، نحمد ربنا ونشكره. انا حبيت اقول لكم نظرة حقيقية واقعية على اللي احنا عايشينه بالظبط.